بسم الله ما شاء الله الاختراع اللي بقالي كام يوم بعمل فيه زي ما احنا شايفين الترابيزه تطبق ممكن تبقى سلم وممكن تبقى ترابيزه عاديه تتحط عليها مثلا او تحط عليها حاجه تشتغل في الورشه دي بتتفتح كده دي اول خطوه بعد كده بتتفتح كده بتتفتح كده تمام بعد ما بتعدي كده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.